قناة ناظور بريس.net، من الناظور إلى العالم. الذي وهب لي اللهم اغفر. نفتتح هذا الدوري الكبير والعريق، هذا الدوري المستمر في ملعب كبير ورائع للغاية. من سيسدد؟ الرقم 7 يتريث، يضرب، أوه لا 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 لا، لديه فكرة للاعب، بطاقة صفراء للاعب. الحكم يقول أصلح نفسك، أصلح نفسك، فأنا أقرر وأنا أفعل. وتدخل الحارس موجود. 2-2 2-2 10 إلى من؟ إلى رقم 8، 8 يعيدها. أولا عيد تسمى، ماشي عيد، تسمى رمضان مبارك وسعيد مار الإخوان. كنظموا هذا الدوري ترحما وتكريما للسي عبد القادر الشامي رحمه الله ويجعله مثواه الجنة إن شاء الله. هذا الدوري كيف كتشوفوا، هذا الدوري درناه تكريما للسي عبد القادر الشامي. اما شي حاجة اخرى حنايا ما عندناش في العقل شي حاجة اخرى، ولا حنايا كنبنيو على تشجيع الشباب للرياضة، وكان تسمى كنبعدوا الناس على المخدرات وعلى هذاك الشيء. المهم بزاف د الناس هنايا راهم ضايعين، ولكن حنايا كنردوهم الرياضة حنايا في الملعب بوقجيج. وكنشكر السيد القايد الملحقه الثانية السي يوسف اوكيش اللي عطانا واحد القيمة في هذه الرياضة، واحد الدعم، واحد المجهود اللي عطانا هنايا باش ننجحوا هذا الدوري. وكنشكروا عاود محمد عرب اللي كيساندنا في الدوري ولا اكثر. وكنشكر جميع الشباب وحي ولاد عيسى، منهم نجيب محمد وعاس، سمير بوثغط، الزهير كنجنا كشباب عسل. وكنظموا هذا الدوري، كتشوفوا الانطلاقة ديال الدوري، الانطلاقة ديال الدوري اليوم تفرجوا غتشوفوا اما اكثر ان شاء الله. وديما ان شاء الله غيكون هكا باش بنادم يجي يدير الرياضة عندنا. وكنشكر ناظور سبور السيد المدير ميمون والسي هواري على هذا المجهود اللي دارونا هنايا، كيعطيونا باش نشجعوا هاد الشباب يديروا الرياضة. والحمد لله كيف كتشوفوا واحد الانطلاقة ديال الدوري، الافتتاح واحد الانطلاقة رائع رائع جدا. فرحت بهذه الانطلاقة. وشنو غنقول، والله ما عندكم ما نقول. هذا الماتش ما تلقاش في الهواة اخويا هارون، تبارك الله عليكم. وكنشكر عاود المواقع الالكترونية، منهم رفديه، الشي رشيد، وناظور بريس، زيكو. وكنشكركم بزاف، ديما كيديروا التغطية هنايا، هم انتم اللي كديروا الجهد اكثر باش تبينوا هاد المباريات الرائعة. وكنشكركم. وشنو بغيت نقول لكم الدراري، الله يرحم الوالدين على هاد تسمى. كنبغي المسؤولين يدعمونا في هذه الرياضة. حنايا ما كنديروش السياسة ولا شي حاجة في كره القدم، حنايا بغينا نشجعوا الشباب نشجعوهم على الرياضة ولا اكثر. انا ما عنديش مع السياسة ولا المحلية ولا شي حاجة اخرى، انا كنفكر في الرياضة وحياتي كاملة في الرياضة. اهم حاجة المسؤولين الله يرحم الوالدين، عطيونا شوية يدكم، الله يرحم الوالدين. ماشي كنطلب عندكم، شجعونا باش نشجعوا هاد الشباب. انا والله لا سي مرات كنجبدوا من الزيب ديالنا، اقسم لك باليمين الا باش نشجعوا هاد الشباب. بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا اليوم كاين مباراة الافتتاح ديال الدوري المرحوم عبد القادر الشامي. المرحوم كان الوالد ديالي، كان من اطيب خلق الله صراحة. مازال الصدى ديالو، مازال الناس كيعاودوا عليه بانه كان انسان طيب طيب جدا، ولهذا كنطلبوا له الرحمة ان شاء الله. وكنشكر الناس ديال بنصار اللي جاتهم فكرة باش يديروا الاسم ديال الدوري على سميت الوالد الله يرحمه، ولهذا كنشكرهم بزاف، شكرا بزاف. كنشكروا على ناظور بريس على هذه الاستضافة اللي داروا لنا. واش نقول لكم، جينا من حين فريق حسنيه الناظور لاول مرة كنشاركوا في هذا الدوري المرحوم عبد القادر الشامي الغني عن المعروف في انجازاته الرياضية، وكان سابقا في عضوية الرئاسة ديال حسنيه الناظور. وهاد الدوري ان شاء الله كيبان ليا بحال اللي كاين شي غيكون ان شاء الله واحد الدوري مزيان غادي يدوز على التنظيم اللي كنشوف هنايا. كنشوف واحد التنظيم زعما مهم، وكنشوف زعما الفراقي كيلتزموا جميع.